يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان. وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آية القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران. أسبغ وضوءك إن قصدت نعيمها، وابذل لمالك يا أخ الإيمان. واسأل إله الكون أن تحظى بها، ما خاب من يرجو رضا الرحمن. الحمد لله وحده، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أهلا بكم مع رياض الجنة ومع موجبات الجنة. أسباب تسبب دخول الجنة بيننا وحولنا ونسمعها، والبعض منا معاشر الأحبة لا يتقرب إلى الله بها مع أنها يسيرة والله. أتحدث عن موجب من موجبات الجنة. أتدرون ما هو؟ إنه متابعة المؤذن. إذا سمعت الله أكبر هل يتحرك قلبك شوقا وطربا وفرحا لهذا النداء فتتابعه؟ إن البعض منا يسمع النداء ولكنه لا يردد مع المؤذن فيفقد سبب من أكبر أسباب دخول الجنة. إن متابعة المؤذن معناها أن قلبك معلق بالمساجد، معناها أنك تعظم الله الكبير المتعال، معناها أن الإيمان في قلبك. ولذلك في الحديث إذا أذن المؤذن فقال الله أكبر الله أكبر، وقلت الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، تقول أشهد أن لا إله إلا الله. ثم قال أشهد أن محمد رسول الله، تقول أنت أشهد أن محمد رسول الله. ثم قال حي على الصلاة، تقول حي على الصلاة، لا، تقول لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح، لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر الله أكبر، تقول الله أكبر الله أكبر. فإذا ختم بالتوحيد لا إله إلا الله قلت لا إله إلا الله. في الحديث الصحيح قال إذا قالها من قلبه، أي تابع المؤذن في هذا كله وقالها بقلبه، دخل الجنة، دخل الجنة. وهذا الوعد من محمد عليه الصلاة والسلام، دخل الجنة. يا عباد الله أيها المؤمنون والمؤمنات، كل يوم نسمع في مآذننا نداء الحق يصدح في الكون، وتردد له الجبال ويردد له الحجر والشجر، إلا بعض قلوب البشر. من أسباب دخول الجنة أن يتعلق قلبك بالأذان، أن تنصت من حولك، استنصتهم حتى ينصتوا. وقل لهم كل الكلام وكل ما كنا فيه مع قول المؤذن الله أكبر ينبغي أن يكون الله أكبر من كل ما يشغلنا، وأن نوقف كل اشتغال وانشغال. ودولاب الحياة الذي يسير يجب أن يتوقف، ثم نتابع مع المؤذن، وبعد ذلك ندعو الدعاء المأثور بسؤال الله لنبيه الوسيلة والفضيلة. هناك إذا سألت الوسيلة والفضيلة حلت لك شفاعة محمد صلى الله عليه وسلم. وهنا إذا تابعت المؤذن من قلبك، أي لا تكن من قلب الله، شرط أن يكون متابعة المؤذن من موجبات الجنة أن يكون بقلب، لقوله صلى الله عليه وسلم بقلبه دخل الجنة. ولذلك لا بد أن نتابعه بقلوبنا ونحرك ألسنتنا، ثم بعد ذلك ننطلق إلى الماء النمير فنتوضأ، ثم نسير إلى الله في بيت من بيوته. وهناك ما أجمل تلك الخطى: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة.
أنوار وجنان. أسأل الله أن يجعلنا نكبر الكبير المتعال وأن نكون من أهل الجنان. قولوا آمين. اللهم آمين. وإلى موجب من موجبات الجنة آخر، فإلى هناك. مرحبا بكم. لماذا خلقنا؟ سؤال بسيط سهل، لكنه يعني الحياة جميعا. كل الحياة جوابها لماذا أنا موجود على أديم الأرض؟ أنا غير موجود قبل ذلك فكنت موجودا. الجواب نحفظه جميعا: للعبادة. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. إذا كنا هنا للعبادة، إذن العبد ينبغي أن يحتسب كل حركاته وسكناته في دنياه يحتسبها لله، لذلك لا بد أن يعمل ما يرضيه. وهل نحن قد طولبنا شرعا فقط بالفرائض؟ نعم، وجوبا الفرائض، لكن الله شرع لنا من كل فريضة من جنسها عبادة أخرى تكمل السعادة، تكمل العبودية، ترقع ما نقص. لذلك البعض منا يقول أنا لا أصلي فقط، واحمدوا الله على ذلك، تمتن على الله بطاعتك. إن أولئك الذين يفزعون إلى الله في كل مناحي الحياة، كلما حزبهم أمر فروا إلى الله، سارعوا سابقوا، تجدهم هم في منأى عن كثير من الآلام والأمراض النفسية خاصة والعلل. لماذا خلقت؟ للعبادة. هل العبادة فقط الفرائض؟ لا، تبسمك في وجه أخيك صدقة، عقد أناملك بالتسبيح عبادة، الحوقلة، كل عبادة تمر في حياتك تدنيك من الله، وإذا دنوت من الله قربت من معين السعادة. إن بعض الناس رصيده بالسالب، ليس رصيده في البنك، إنما رصيده بالسالب من العبادات، من الطاعات، من النوافل. لا يعرف قيام الليل، لا يعرف السنن الراتبة، لا يعرف عقد الأنامل بالذكر. أتى رجل كبير السن إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام وقال: إن شرائع الإسلام قد كثرت علي، فأوصني ولا تكثر، أنا رجل كبير يعني تعبان، لا أستطيع أن أحج كل عام كما يحج الأقوياء، ولا أن أقوم الليل كله فأنا ضعيف. هذا لسان حاله. بماذا أوصاه عليه الصلاة والسلام؟ والوصية لي ولك ولكل مؤمن. قال: لا يزال لسانك رطبا بذكر الله. وهي من النوافل المطلقة. هناك نوافل غير مطلقة، يعني الذي يأتي بعد الصلاة المفروضة سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر 33 33 33، ثم تختم بالتوحيد. لكن هناك لا، ذكر مطلق، أستغفر الله بلا عدد، لا إله إلا الله بلا عدد، لا حول ولا قوة إلا بالله بلا عدد، سنة الضحى من 2 إلى 8، الليل صلاة الليل تصلي 1 إلى 13. أبواب النوافل مفتوحة، تابع بينها. ولذلك عندما يتابع الإنسان بينها يلوذ بالله، يستعيذ بالله من الهم. الله ماذا قال لعباده في كتابه؟ واستعينوا. الدنيا لا بد فيها من عون من الله، ولا والله فإنها سجن مؤلم أقفاله ثقيلة. قال: واستعينوا بالصبر والصلاة، أي أن الإنسان الذي يمر عليه في حياته بعض الكرب، لماذا لا تتوضأ؟ لماذا لا تستقبل القبلة؟ لماذا لا تصلي لكي تتصل وتصل؟ تصل أنت باتصالك تصل إلى الله، ومع قطع الاتصال لا تصل إلى الله فلن تصل إلى سعادة. والله لو جملت حياتنا ببيوت فارهة ومراكب جميلة واسعة وبنساء جميلات وأطفال ما شاء الله، والله لن تجد لذة تعدل سجدة تناجي فيها ربك، لن تجد لذة أجمل من لذة ذاك الذي قام في جوف الليل
والناس نيام. لن تجد لذة أجمل من ذاك الذي يمشي في الظلم إلى المساجد. فعودوا إلى النوافل في حياتكم، وابدأ بها صلاة على الجنائز، ذكر مطلق، تلاوة للقرآن. نعم، تلاوة للقرآن، وأعيدها تلاوة للقرآن، وننزل من القرآن ما هو شفاء. بذلك تعيش سعادة حقيقة تخامر قلوبكم. أسأل الله لكم السعادة، وأن يملأ الله قلوبكم سعادة وبيوتكم فرحة وسعادة. قولوا آمين. وأذكركم: ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. يا طالبا جنة عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران.